يلومونني في اشتهاء الحياة مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي. لأشري بها ساعة أنزوي وأرجو بها رشفة حلوة فلا تبت منها ولا أرعوي وأني أروم اللذائذ يوما عليها كثعبان إذ يلتوي. فيها سعيد وتنهال أسرارها في الفؤاد تناديك شوقا فتحبو إليها تهيم بنزواتها في ابتعاد. وقالوا بأنك فيها سعيد وتنهال أسرارها في الفؤاد تناديك شوقا فتحبو إليها تهيم بنزواتها في ابتعاد. أسير لها صغير عندها ذليل وتسعى لها بانقياد تجرجر خزي الذبول ومهما تقاومها أشبعت كالعناد. وأنك في سجنها قابع ستبقى أسيرا كصرع السهاد. ليس هذا أنا وما ذي الحياة لنا بالأمان وليست هي الدار يا ويحكم ولسنا نراها سوى للهوان. على رسلكم ليس هذا أنا وما ذي الحياة لنا بالأمان وليست هي الدار يا ويحكم ولسنا نراها سوى للهوان. ألم تعلموا أنها فكرة على البال جاءت كلمح الدخان وولت وعندي لها كاره فؤادي سيحيا بنعم الجنان. على رسلكم إنني مشفق أنا أدرك الحال قبل الأوان. أتدرون من الأسر في روحنا هو الأسر لله حتى الممات هو الذل يحلو ولا غيره له الذل يحلو بدرب الشتات. أتدرون ما الأسر في عرفنا هو الأسر لله حتى الممات هو الذل يحلو ولا غيره له الذل يحلو بدرب الشتات.
أنيب وأعود وأحيو بكم أراض بوار تريد الحياة حياة الفؤاد به عامر ويرقى معالي التقى الراسيات فإن تصدقوا عودكم تبصروا لذاتها أرتوي وأني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي يهونني في اشتهاء الحياة وأني لذاتها أرتوي وأني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي وأني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي وأني أبيع الفضيلة حينا لأشري بها ساعة أنزوي وأرجو بها رشفة حلوة فلا تبت منها ولا أرعوي وأني أروم اللذائذ يوما عليها كثعبان إذ يلتوي وقالوا بأنك فيها سعيد وتنهال أسرارها في الفؤاد تناديك شوقا.